السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم أحبتي. اليوم راح نكمل ناروتو. نعم، جزئين من ناروتو. ナルトクロスボルト忍者ボルテージ。 نينجا فولتج، وهذا الجزء الثالث إن شاء الله. Update، لازم نسوي update. راح اوقفه ونرجع التسجيل، راح اوقف التسجيل ونرجع من نسوي update. ورجعنا لكم بعد ما سوينا update حبايبي، وراح نشوف مشناتنا اليوم. بس قبل لا نشوف، عندنا achievement، انجازات، هدايا. Normal, accept. Accept. ثانية، 2 الماسات حمر، صار عندي 422، شايفينهم. بعد ما عندي شيء، نرجع. سايمون ما ادري شنو اخباره، راح اعوفه، راح اروح على المشنات. خلصنا مشنين، شايفين بعد عندنا 4 مشنات. Chapter 2 الآن، Chapter 1 خلصنا، Chapter 3 خلصنا. هاي المكافآت إذا فزنا راح ينطينا إياهن، وراح أستخدم قلب واحد من الطاقة، طاقة 23. طاو، اوكي. هاي شنو؟ شنو بيشوب؟ راح نروح المشن. 俺の出番だな。 هذا مسدس عنده مشن. اخ، حاطين قذايف ملاعين بالطريق. شرد ورا، هذا هو. طاح ناروتو. قوم لك، قوم غشمر. كومبليت. للأسف اللعبة باللغة اليابانية، بلاير ليفل 4. اوكي. Okay، خلينا ناخذ ال diamonds مالنا. نروح معركة ثانية. بعدنا ب chapter 2 طبعا. Next، اقول له نروح mission الثالث. 俺の出番だな。じゃらじゃら。 حاط لهم دروع وحاط لهم. قتلته. لك ناروتو، انا ناروتو. تحت صناديق برا، صندوق ما ينفتح، تالي ينفتح. せーの。 صاحبي مات طبعا اللي وياي، ظليت بوحدي. ماكو طريق من هنا. البوابة شلون راح نتعداها؟ あらよっと。 قتلتهم، فزنا عليه. これで終わりかよ。 ال level صعد شوية. طيب، You have reached the maximum amount of clears for today. 10 hours. يعني يقول هاي اللعبة كل يوم. Okay، select mission. Achievement، هنشوف achievement، accept. Okay، اخذنا ال achievement. ممكن ونرجع نلعب solo battle. ما لعبنا، يقول وصلت الحد الأقصى. نرجع بالله. راح نختار شنو؟ Blast. عندي ناروتو أنا طبعا. Abilities قدرات. Okay, unlock all. فتحت القدرات كلها. هاي squad اللي وياه. Equip card يقول اختار. اختار لنا كارتات قوية يعني. هاي الأدوات مال نينجا، ninja tools، اختار منها طبعا. abilities 15، هاي ال maximum حتى الآن. طيب ناروتو أوزوماكي راح أسوي، لو تزيد قدراته ما يخالف. هاي قدراته الآن. Awakening level, obtain order, HP ماله can be super awakened, okay, can be awakened, okay. بروتو أوزوماكي، بروتو ضعيف شايفينه بعد ضعيف. HP ال power ماله. خلينا نشوف ال abilities. Unlock all, yes. قويته، هم قويته بعد. قويته. عصب. شنو blast؟ ناخذ لنا واحد جديد. هذا هاكو. أخذنا هاكو. لا اتعطل عليكم، اقول له skip gift card. Okay، أيضا ضعيف هذا. لازم نقوي. قوة الآن. Unlock all, yes. Details، خلينا نشوفه. HP ماله. Okay، لا واحد قوي ماكو. 175، 86، 87، كلهم أضعاف. شايفين كلهم أضعاف. كلها 70. هذا كاكاشي، يمكن كاكاشي 86 من 70. ساكورا 92. وهاي منو؟ بروتو زماكي 140. جيد. هذا 175، هذا 270. هذول أقوى شي طبعا. راح أخذ هذا. أقول skip. Effects، ninja card effects. هذا بروي أقوى شي طبعا. Okay، skip. و abilities unlock all, yes. هاي حد abilities ما عنده شي بعد. مؤقتا. ناروتو راح. شايفين الآن صاروا عندي 4 مقاتلين. راح أبدي المعركة. الآن فزنا عليهم، شايفين؟ やっぱり俺が一番強えんだってばさ。راح نكتفي بهذا القدر حبايبي. صعدنا level 5، شايفين؟ level up. وإن شاء الله ألقاكم في لقاء قريب إن شاء الله. في أمان الله.